تمام. فانا ان كايند انا بروح للمكان، احنا بس بنراجع عشان زميلتكم بس ما عايزه ما فهمتش الحته ديت قوي، انا براجع الحته ديت بس، بعد كده لسه هنكمل بس اللي بعدها على طول ان شاء الله. فان كايند انا بروح للمكان سواء مطبعه او اي يكن يعني، بقول لها انا عايز تطبعي الايديات، بتقول لي مفيش مشكله، انت عايز كام اي دي؟ بقول لها عايز 50 اي دي 100 اي دي، بتقول لي مفيش اي مشكله. بتديني الايديات دي فور فري او مثلا بخصم كبير خالص مثلا 90% او 70% مثلا، وال 30% انا باخد الفلوس بقى اللي خدتها من انكاش، من الراجل بتاع الانكاش اللي انا مثلا خدت منه 20000 جنيه. انكاش انا بيديني الفلوس نقدا، بيديني كده فلوس في ايدي، وان كايند لا انا بيديني سيرفيس، ما بيدينيش فلوس، بيديني الخدمه على طول وباخد منه الايديات. تمام. فده اسمه الان كايند وان كاش. الكاترينج دول ناس بتوع الاكل، بيبسي وشيبسي وشركه اندومي، يعني عملت ماركر شيب مع، او خليت يبقى بقى في سبونسر شيب مع مخبز مثلا، مخبز مشهور، مثلا ايا يكن، بتاع بيدي جاتوهات او ايا او سناكس او ايا يكن. انا اتعاملت مع سبونسر شيب وخلاص بقى هو اللي دعمني في الاكل، وديت برضو بتخش تحت الايه الان كايند برضو. دي نفس الفكره. دي برضو اكل وشرب، انت هتلاقوا هنا شركه مطعم او اي حاجه، فهي الكاترينج تحت الان كايند، اللي هو انا مش هديك فلوس بس هديك خدمه، الخدمه اللي انا بقدمها. والتكنيكال اند اكاديميكال دي مكان بيوفر لك كورسات. مثلا انا عندي اي تو اي مثلا بيدي كورسات في الويب ديفلوبمنت. هو الكورس بيبقى فيه 20 واحد، الفصل او الكلاس اللي انا بقعد فيه بيبقى مثلا فيه 20 واحد، واللي قدم مثلا 17 وممكن ياخد 25 بس. فانا بقول لك والله انا البيست ممبر بتاعنا او ايا يكن اللي هيطلع من احسن حاجه، او الطريقه اللي انا هقدمك بيها، احنا عاملين هتاخد مننا 2 3 بس، دي الفكره. فهو اللي مفيش مشكله. طب ايه في المقابل؟ في المقابل ان انا هسوق لك اي تي اي مثلا، هو مش محتاج تسويق بس احنا هنسوق لك اي تي اي، هنعمل لك ماركتنج، هنعمل لك كامبين، هنظبط الدنيا معاك. بقول لي مفيش مشكله. هو هياخد الاثنين دول يحطهم يقعدهم يعني مثلا 17 بقوا 19 مفيش اي مشكله، 21 بقوا 23 ما يعني عدد بسيط، واللي هيتشرح لواحد هو اللي يتشرح لخمسه، هو اللي يشرح ل100، نفس الفكره يعني. بس دي فكره التكنيكال اند اكاديميك. لو مش فاهمه برضه يا بسمله ما فيش اي مشكله، ممكن اعدك تاني، بس يعني اظن الموضوع بسيط. وشكرا جدا انك سالتي، انك يعني ايه ما اتكسفتيش او ما اتحركتيش انك تسالي. نبدا برضه في موضوعنا النهارده. انواع الداعمين ليا. الكوميرشال هو دايما بيبقى غرض تجاري اساسا، والنون بروفيت والانdividual والجرينتس. ديت اخر واحده ديت برضو قليله جدا جدا جدا، المنح الجامعات اللي بتقدمها كل سنه ديت قليله، بس هي ديت ايه محطوطه تبع الانواع. اشخاص دول مثلا انا واحد بقول له شخصيه مشهوره او شخصيه مؤثره بتقول لك انا هدعم بمبلغ الفلاني في الايفنت ده، او عشان الاعمال الخيريه مثلا زي هند صبري اللي طلعت وقالت بتوع الزلزال، وبرده الشخصيات العامه اللي قالت لكم، الشخصيات العامه والممثلين بتوع تركيا برده قالوا اتبرعوا كده، هو بيبقى شخصيه مؤثره ان هي بتدعم بفلوسها وفي مكان فور فري مثلا، او عشان تنفع الناس. هي ديت الانديفيدوال افراد. مثلا افراد دول ممكن يبقوا انكاش، شخص مثلا وعايز الناس تعرفه، او بيسوق لحاجه، ما هو برضه لو بيسوق لحاجه هيبقى كوميرشال على طول، غرض تجاري. اي حد بيسوق لحاجه، ما هو بص كلها بيسوق. مكان هاخد منك فلوس، يعني هتديني فلوس ليه؟ لله والوطن؟ لا، انا هحتاج منك مثلا تعمل لي ماركتنج للمنتج بتاعي، تعمل انا ببيع شنط مثلا وعايزك تسوق لي للشنط عشان الناس تشتري، والشنطه دي كويسه لللاب، وانتوا الايفنت بتاعكم مثلا بيركز تكنولوجي هتعرف الناس على المجال، يبقى انت هتحتاج لابتوب، هتحتاج شنطه، طب تعالوا اشتروا الشنط من عندي وخدوا مثلا البرومو كود ده يبقى خصم 20%. طب عظيم جدا عظيم جدا، يبقى غرض تجاري، يا ده بيبقى غرض تجاري. وانا بروفيت ديت بقول لك دول بيدعموك مقابل بدون مقابل، زي مؤسسه مصر للخير، وزاره الرياضه والشباب، لا بتدعمك فول فري ديت عشان الشباب وكده اهوت، والدعم بتاعها بيبقى بسيط يعني، ما بيبقاش مبالغ برضو فوق، بس هي ايه اسمها بتدعم وخلاص. ودول افراد قلناهم زي شركات وشخصيات مشهوره بتدعمك. والمنح اخر حاجه، اللي هي الجامعات بتقدمها كل سنه، او مش لازم جامعات، هي بتبقى تقتصر على الجامعات بس، برضو في مراكز بتقدم منح، وديت قليله خالص. هم دول الثلاثه اللي بنشتغل فيهم، واكتر واحده هي ديت الكوميرشال، بيبقى دايما غرض تجاري. تمام. الكوبريت سوشيال ريسبونسبيلتي ديت هنتكلم عنها يعني قدام شويه. دي مصطلح الشركات اللي بتشارك في الايفنتات زي سامسونج او فودافون اورنج، او الشركات الكبيره ديت اللي هي بتشارك. طب ده يا باشا يعني ايفنت بتاع تكنولوجي مثلا، انت ايه اللي موجود فيه؟ لا بقول لك عشان انا ابان ان انا صديقه للبيئه وبدعم الشباب، وانا يعني ايه بهتم بالمستقبل ومستقبل افضل للحاجه ديت. فدايما انتوا بتلاقوا حتى لو رحتوا فين في تكني مثلا، كتبت هنا تكني هتلاقيها برضو بتدعم تكني. طيب انت مالك بتكني؟ لو هنا بتدعم تكني، الشركات برضو بتدعم تكني، سامسونج والحاجات دي يعني المفروض مالهاش دعوه بتكني، لا بس هي بتدعم عشان ديت انا ناسيها بس والله. كانت حاجه كده اهوت من الامم المتحده ان هو ايه الشركات اللي بتعمل كده بتحسن المبيعات وبتحسن شويه حاجات كده بس، فهي بتدعم تكني. انا مش عارف الموقع بتاعهم تقيل ولا ايه. ممكن ننزل للناس اللي جات.
دي البارتنرشيب اللي عملوها. والسبونسر شيب هتلاقوها برضو سامسونج مثلا اهي، فهتلاقي برضو يعني يونين اير وفيسبوك واتش بي وجوميا، مع انهم دول مالهمش اي حاجه بس هم موجودين كده فور بارتنرشيب او كسبونسر. ما بيبقاش سبونسر، واحنا هتلاقوا ان شاء الله اخر الشهر ده برضو اسمنا موجود هنا يعني، البيج بتاعتنا موجود هنا ان شاء الله. بس فدول الكوبريت سوشيال ريسبونسبيلتي، دول بيبقوا في الشركات او الايفنتات الكبيره، حاجه كبيره، فاحنا هتبقى صعبه معانا عشان احنا لسه بادئين. وكايفنتات تكني بيحضرها 30,000 في اسكندريه، وفي الكايرو ده هيبقى 20,000، فاعداد مهوله. وفي ناس السفير بتاع مش عارف دوله السويد تقريبا كان موجود، كان ناس تقال يعني. فالموضوع ايه، بيبقى للشركات الكبيره والايفنتات الكبيره، فدي بتلاقيها دايما في الشركات في الايفنتات الكبيره. بس جاست اقول بس عمليه التمويل انا بفضل اشرحها الاسبوع الجاي باذن الله. هنشرح الاف ار كلها، يعني ايه اف ار ويعني ايه فند ريزنج وازاي بعمل فند ريزنج. بس هي اي حاجه ان انا بعمل بلان وبجمع داتا عن اللي انا عايزهم. مثلا انا عايز الويب، انا هنا عايز الويب ويب ديفلوبمنت مثلا، فانا هجمع اول اسم مثلا اسمه احمد، والتاني محمد، والتاني علي، عشان ده لو علي ما جاش يبقى محمد يجي، ومحمد لو ما جاش يبقى مثلا الاسم التالت يجي وكده. فانا بجمع الداتا اللي انا عايزها عن السبيكر اللي ان شاء الله هيطلعوا في الايفنت ده. بعد كده بعمل ماركت ريسيرش، بشوف مثلا الايفنت ده او السبيكر ده لما بيجي بيديله ايه، بيجي فور فري، طيب بيديله توك، بيديله هديه، بيديله ايه، بعرف الدنيا ماشيه ازاي في الماركت ريسيرش. بعد كده انا بتصل بيه او بايميل. الفند ريزنج بتبقى فون كول على طول. فون كول هنا معلش انا اتلخبطت هنا في الداتا كوليكشن، انا بعمل داتا كوليكشن عن المكان اللي هروح له او السبونسر ذات نفسه. السبونسر ده بيدعم بايه، طيب الايفنت اللي فات دعمهم قد ايه، طيب في الايفنت مثلا مطعم مثلا لما طلعوه اتكلم قد ايه 5 دقايق، بحيث لما اقول له يقول لي انا عايز اتكلم ب 10 هتكلم 10 دقايق واديك 20,000، اقول له لا انت في الايفنت اللي فات متكلم 5 دقايق ومديهم 20,000، فانت ازاي عايز تتكلم 10 دقايق وتدينا 20,000؟ هي دي الفكره، انا ببقى فاهم هو عمل ايه والايفنت ماشي ازاي مع الناس اللي قبل كده. بس وبشوف في الماركت ريسيرش ديت والداتا كوليكشن، هي ديت الداتا كوليكشن بجمع المعلومات عن السبونسر، والماركت ريسيرش بعرف هو اتعامل بكام وعمل توك قد ايه كام دقيقه وكده. طيب الفون كول انا بتصل بيه ازي حضرتك مناسب معاك اكمل المكالمه ولا لا، وديت باذن الله تفاصيلها الاسبوع الجاي. وببعت له فورمال ميل، وبعد كده انا باخد منه في الكول وقت ان انا اعمل له ميتنج باذن الله اعرض فيه بقى البروبوزل، اللي هو انا ننزل كده 2 بنروحوا بنقابلوه في مكان نضيف كافيه حلو، ومعانا اللابتوب الجميل بتاعنا، البروبوزل الجاهز عشان الايفنت. والبروبوزل ده بتاع الايفنت بيبقى فيه وين ووير وواي، احنا عملنا الايفنت ده فين وهنعملوه ليه ومين هيجي تارجت اودينس زي ما خدنا في البروبوزل. بس وبرده في شويه خطوات تانية عشان كده ايه الاسبوع الجاي باذن الله. بس ديت يعني ايه زي بريف بسرعه ايه اللي هيحصل يعني، او الستبس اللي هناخدها في الفند ريزنج. تمام، اللي هو انا بعمل ميك بلان الخطه خلاص، جمعت الداتا عن السبونسر اللي في المنطقه وعرفت كام سبونسر في اسكندريه، وانا محتاج سبونسر كاترينج ومحتاج الايديهات ومحتاج. فانا عرفت الماركت ريسيرش دول بيتعاملوا ازاي، بياخدوا فلوس قد ايه او بيدفعوا فلوس قد ايه في مقابل ايه الخدمات، هل اللوجو بيتحط لهم لوجو، طيب هل هننشر لهم بوست، هننشر لهم كام بوست مثلا كده اهوت. فانا بشوف الناس اللي قبل مني او الكوميونتي اللي قبل مني كان بيعمل ايه واحنا بنعمل زيه يعني، اصل انت في منطقه واحده بس. بعد كده الفون كول خلاص بتصل بيه وبعد كده ببعت له الايميل. ويفضل دايما انك تبدا بالاتصال الاول، تبقى حاجه بروفيشنال كده، وبتاكد عليه بالميل، انا باكد عليه بالميل وبتاكد عليه في المكالمه ان انا هقابلك باذن الله. بس وبتعمل له كده ايه بريبيرنج فور تو ميتنج. وديت اشهر الاخطاء اللي بيرتكبها الشخص البي ار او كاي كوميونتي فيها بي ار، ان انا بعمل اهمال عمليه البحث عن الطرف الاخر. انا مثلا ما اعرفش الطرف الاخر السبيكر اللي انا بدور عليه ده هل هو كويس ولا لا، اخر مره ادى سيشن كويسه ولا لا، ايه قبول الناس كانت قبلها ولا لا، شايف نفسه اللي هو هيتنك عليك وهيقرفك ولا لا. لازم اعمل بحث عن الطرف الاخر. برضو في مثلا عدم امتلاك خطه كويسه، ما عنديش خطه، لا ماشي سايبها على الله. طب ايه رايك الشهر ده نعمل ايفنت، طب ايه رايك الشهر اللي بعديه ده نعمل سيشن، اللي هو ما فيش خطه يا باشا. المفروض يبقى في خطه ان انت هتعمل مثلا عندك 12 سيشن المفروض يتعملوا في 3 شهور او 6 شهور، يبقى كل شهر المفروض 2 ايفنت. بشوف الاستراتيجي اللي انا همشي بيها زي ما احنا خدناها برضو واتشرحت قبل كده. بس التوقيت الخاطئ، مثلا انا عملت ايفنت والايفنت ده رسوم الدخول بتاعه مثلا 500 جنيه، حلو ادينا زي الفل، و500 جنيه مبلغ كويس، في مقابل ان فعلا في ناس سؤال هتيجي تشرح. بس يعني ايه كلنا اتفاجئنا كده تاني يوم قال لك الدولار بقى ب 30 جنيه. فانت صعب هتقول لابوك او الطلبه هيقول يا بابا انا عايز 500 جنيه، وابوه لسه سامع ان الدولار بقى 500 بقى ب 30 جنيه والاسعار ضربت والدنيا نار، فبقى صعب اعمله مثلا في رمضان. ما ينفعش اعمل ايفنت في رمضان ده بتاع انتخ المفروض عباده يعني، بس هو يعني احنا بناخده انتخ، ما ينفعش لا كليه ولا اي حاجه.
بس فالتوقيت الخاطئ ان انا بستخدم توقيت خاطئ، عملت في عيد، عملت مثلا بعد عيد، ماشي الدنيا تكون هادت، عملت في وقت، عملت مثلا ما عملتش في شهر 12 في وقت امتحانات، او في شهر واحد الغلطه اللي كل سنه بنعملها في جي ده منهور، بنعمل ايفنت في وقت الامتحانات، ما ينفعش. استخدام اسلوب تواصل معقد وغير مفهوم، يعني انا برضو بكلم الناس على قد عقولهم، يعني انا في ناس تحب لما تكلمها تقعد تديها كلمتين انجليزي تحسسك يعني ايه، تحسك ان انت كده فاهم او مثقف. لما تقعد تكلمها انجليزي احنا هنتوك الحته ديت وهنفوكس على الحته ديت، ولا وفي ناس لا كلمني يا باشا، انا واحد ما فهمش يعني فوكس، ويعني انا واحد بتاع مخبز وبتاع طبعه وعلى الله حكايتي، انت عايز كام وهتديني ايه وخلاص، بس انا عايز افهم الحاجات دي، هي دي. اللغه الغير مناسبه برضو تندرج تحت الاسلوب التواصل، من اسلوب التواصل بيتضمن اللغه. اللي بعد كده عدم المتابعه مع الشخص، انا ما بتابعش معاه، اللي هو انا المفروض ان شاء الله انا هاخد منك ميتنج، او هنتقابل مثلا النهارده ايه، النهارده الجمعه هنتقابل ان شاء الله الساعه 2، طب انا الساعه هنتقابل يوم الاثنين ان شاء الله، يبقى يوم الاحد باذن الله انا هاكد عليك بفون، بس انا هاكد عليك ان لازم اتابع مع الشخص، اقول لك هتيجي يوم الاثنين، اقول لك ايه ده والله انا ناسي والله حصل كده، فانت كده هتبقى نوعا ما خسرت السبونسر ده اللي انت بتجيبه. عدم القدرة على رواية القصص، ان انا مش عارف اوصل لك الفكرة ديت، انا مش عارف اعرض البضاعة بتاعتي، مش عارف اعرض، ولكن احنا عايزين واحد اتنين تلاتة في مقابل انا هديك واحد اتنين تلاتة، مش عارف اشرح، مش عارف الكلام ديت، اللي هو عدم القدرة على رؤية القصة، وعدم امتلاك عرض جيد للفكرة. تخيل انا بعمل بروبوزل، والبروبوزل الدنيا متلخبطة، ولون احمر على لون اخضر على، مش عارف اعمل حتى برزنتيشن كويس، لا انا المفروض يبقى فيه برزنتيشن كويس، في اعرف اسوق للبضاعه بتاعتي، اعرف اسوق للكوميونتي بتاعتي، عشان واتابع مع الشخص واستخدم اللغه المناسبه واستخدم اسلوب تواصل كويس مفهوم وغير معقد. التوقيت الخاطئ، ابعد دايما عن التوقيت الخاطئ يعني. عدم امتلاك خطه، دي اسوأ حاجه، ان انت ما يبقاش عندك خطه من الاخطاء بتاعت البي ار، واهمال عمليه البحث عن الطرف الاخر، اللي هو في انا اعرف سبيكر مثلا كانوا متفقين معاهم ان هم يدوا سيشنات، جم اول سيشن عملوا البروباجندا بتاعتهم والصفحه شيرت لهم جامد، وبعد كده ما جوش، والله انا اعرفهم سبيكر كده. فلا سبيكر دول وحشين جدا جدا جدا، انت حضرت سيشن واحده وبعد كده قعد يعتذر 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 وما جاش تاني، فكده احنا المفروض كنا ندور عن الطرف الاخر، بس احنا اهملنا الحته ديت، فده اللي حصل. بس اخر حاجه، ودي خلاص اخر حاجه وهنشطب كده، ازاي تكتب ايميل. اول حاجه بتكتب ايميل حاجه من ثالثه اعدادي كده، السبجكت بتبدا انا بكتب الايميل ده ليه، بعد كده انا ببدا بالتحيه، التحيه دي بيبقى فيها ستيب A وستيب B، انا بقول له ديري سير او مدام مستر مسز ايا يكن اقول له ايه، بعد كده انا بقول له هوب يو ار دوينج ويل، او ايا يكن اي عباره من دول هستخدمهم كويسين، اي عباره من دول، بس لازم واحده من دول تتكتب، ولازم واحد من دول يتكتب، ولازم الموضوع اساسا يتكتب، انا بكتب الرساله دي ليه بس. بعد كده ازاي اكتب برضو، انا بقول له انا بكتب لك الحاجه دي ليه، انا بكتب الايميل ليه، يبقى انا كتبت هنا الموضوع، مثلا هنكلمك عن موضوع عن مثلا عن الطبيعه، او رحله الى الاهرامات مثلا، يعني ده موضوع عن رحله الى الاهرامات، واوريكم ده طبعا مثال طبعا، وانا بكتب ازيك وعامل ايه وانا بتمنى ان انت كويس، خلاص انا كده خلصت الجريتنج، انا بكتب لك والله الموضوع ده عشان اقول لك واحد اتنين تلاته، وعشان عايزك تساعدنا في كده، واضيف بقى شويه ديتيلز، بس دي لازم جمله من دول تبقى موجوده في الايميل، لازم واحده من دول. بعد كده بتقول له الديتيلز عن الكوميونتي بتاعتنا مثلا عشان تتواصل معانا تتكلم كده او ايا يكن، وبتضيف له برده ديتيلز عن السبجكت اللي انت عايزه اساسا في الايميل ده. بس ويعتبر كده الايميل خلص. انا اهو مثلا تكني مثلا كانت بعتها لنا كلنا لاي حد حضر تكني، كنت مدي اهو، كنت شايله انا تكني اهو، كايرو ده السبجكت بتاع الميل، وتكني بعتها لي اهو، بادئه بلو او ديري او ايا يكن بادئه ليه، بعد بتدينا نبذه بسيطه وهي بتكتب الايميل ليه، بعد كده تقول لك احنا عايزينك تحضر كده اهو، بعدين المفروض كلمه اللي بتقفل بيها الساين اوت مش موجوده هنا، تقريبا ريد مور، كلمه بيقول لك لو اطلب التمنيات والحاجات ديت ماشي مش موجوده، فما فيش مشكله. ده برضو مثال لتكني، ومثال ان هي السبجكت وكلمه اللغه برضو هديكوا استاتيك كانت معموله، او دراسه كانت معموله عن الكلمات الافتتاحيه اللي بتبدا بيها واثرها، وديت ليها تاثير اهي فين اهي، هما دي اهو، ذا امباكت اوف ايميل جريتنج ان ريسبونس ريت، يعني 63% الناس بتقبل كلمه ولو او بتستخدمها وبتبقى كويسه، هما فعلا مستخدمين كلمه ايه اهو، ده يعني هما برضه بيستخدموا دراسات، مش اي كلام ومش اي حاجه بتتكتب. ودي احنا دايما بنتعامل مع ديت اللي هو 56% ونص، احنا بنستخدم الكلمه دي بتبقى كويسه خالص، وتحسها فورمال يعني شويه. ده شكل الايميل برضه هنرجع له تاني واحنا بنكتب ايميل دلوقتي مثلا،
الجريتنج، السطر الافتتاحي اللي انا هم برضو كاتبينه تكني اهو، كاتب السطر الافتتاحي نبذه بسيطه كده. بعدين البادي باراجراف اهو تكتب الباراجراف، او الواي هي بتكتب الرساله دي ليه احنا بنكتب لك الرساله دي، وكلوزنج لاين خلاص انا بقفل معاك، واطيب التمنيات والحاجات دي بس. والسيجنتشر هنا لو عايز تحط اسمك، الديتيلز بقى بتاعت الكوميونتي بتاعتك. طيب انا في حاله انا عايز اغير موضوع، انا كنت طالبك في حاجه وعايز اغير موضوع، انا بستخدم كلمه من دول regarding، او this is one more thing I would like to ask about، عايز اسالك عن حاجه، عايز اغير موضوع، بستخدم التوبيك ده. فاحنا ما بنستخدموش قد كده، عشان كده بقول لكم الايميل لحد هنا كده خلاص. دي شويه حاجات اللي لو انت عايز تغير من موضوع لموضوع. طيب لو انت عايزه يعمل حاجه، في اتنين ستايل. لو انت بتطلب حاجه من واحد اعلى منك كمدير مثلا، او شخص اعلى منك، فانت بتقول له كود يو بليز والنبي عشان خاطر يعمل كده. طيب انت لو اتش ار او ممبر تو ممبر، او اتش ار بيقول له كان اي اسك يو تو، عايز تعمل مثلا ان انت يجي يوم السبت او يعمل التاسك ديت مثلا، كان اي اسك يو تو، وايا يكن بقى الموضوع اللي انت عايزه. دي برضو زي ما بقول لكم احنا ما بنستخدمهاش، ان احنا مش عايزينك تعمل حاجه، لا انا الايميل برضو بتاعي بينتهي لحد هنا. بس دي حاجات المفروض تتقال في الايميل، تبقى انت عندك درايه بيها، وكلمات مشهوره لازم تستخدمها، لازم تستخدمها. اه عادي مفيش حاجه تحصل لو ما استخدمتهاش، بس صح انك تستخدمها بس. والله دونت نيد تو ريسبونس مثلا، اكيد انتوا شفتوا الحته ديت مثلا، ايميل اتبعت لكم بقول لكم ما تردوش على الايميل ده. في موقع كنت باخد عليه كورسات بعت لي الشهاده وكتب لي كده الرساله، الايميل ده مش محتاج انك ترد عليه عشان كان بعت لي الشهاده فيه بس. هو بيقول لي ما تردش على الايميل ده، عشان في ناس بتبعت لها ايميل فبتعمل ريبلاي على الايميل في الجيميل، لا انا بقول لك ما تردش على الرساله دي، وخد الشهاده بتاعتك بس. وديت الكلمات اللي بتستخدم، او ممكن تستخدم الكلمه دي، هو كان كاتب لي الكلمه ديت اللي فوق، this mail don't need to respond. هو كان كاتب لي كده الرساله اللي فوق ديت، ما كانش كاتب لي ديت ولا دي، كان كاتب لي ديت بس. والساين او ساين اوف خلاص انا بنهي. اطيب التمنيات، احنا كنا في رمضان بنكتبها هابي رمضان او رمضان كريم، كنت بنكتبها كده لو احنا بنتواصل مع السبيكر، عشان الايفنت اللي فات كنا بتختلف برضو على حسب الوقت، داخل على عيد بعد عيد هابي عيد كده هو. وخلاص ده كده يبقى خلصنا الايميل، موضوع بسيط يا شباب. طيب السي سي والبي سي سي، الكربون كوبي، انتوا عارفين طبعا بتاعت الكربون، اللي انت كنت مثلا بتكتب رساله فبتحط الكربون تحتيها ورقه الكربون، وبعد كده بتحط ورقه تحتيها، فهي ورقه الكربون دي انت لما تكتب على الورقه اللي فوق بتطبع الورقه اللي تحت كل اللي بتكتبه بالظبط. في حاله ان انا عايز ابعت الايميل لاحمد، وعايز ابعت برضو ايميل لمحمد، واحمد يعرف ان انا بعت لاحمد، واحمد يعرف ان انا بعت لمحمد، تمام؟ يبقى انا عندي شخص A وعندي شخص B. لو انا بعت لاحمد وعايز اعرف ان احمد يعرف ان انا بعت لبي، ان ايه بعت لبي، وبي يعرف ان انا بعت لهم الاثنين، بستخدم السي سي كوربون كوبي. طيب لو انا بقى عايز ابعت اخلي مثلا تكني لما قالت لنا اللي عايز يعمل معايا بارتنرشيب يا شباب يعمل الحته دي، لازم يعمل في البي سي سي. طيب البي سي سي عباره عن ايه؟ انا ببعت لاشخاص ياما بس مش يعرفوا يعني مين اللي بعت لهم او اتبعتوا لمين كمان. فاهمين الفكره؟ اوريكم برضو مثلا عايز اعمل انشاء رساله اهو، نسخه الى ونسخه مخفيه الى. النسخه الى ديت اللي هي السي سي، دي السي سي. انا هبعت لاحمد مثلا، عايز ابعت لشخص ايه، وهنا والشخص بي، ماشي شكرا يا عم خلاص ما علينا. هبعت للشخص ايه والشخص سي مثلا، هنا سي هيبقى شايف ان انا بعت الايه نفس الرساله، هيبقى شايف الرساله ويبقى شايف الشخص اللي اتبعت له والشخص اللي بعت، يعني انا اللي بعت واللي اتبعت له الايه، والايه كذلك يبقى شايف ان السي اتبعت له الرساله والكونتنت بتاع الرساله، ومين اللي بعت، انا اللي بعت. طيب تمام. لا الموضوع بقى الى نسخه مخفيه الوجه اهي، نسخه مخفيه الوجه، ما فيش حد بيعرف الكونتنت بتاع الرساله من التانيين، وما بيعرفش مين اتبعتت لمين كمان. يعني مثلا انا هبعت هنا الاكس والواي والزد، واقعد ابعت كده الاشخاص ياما الاشخاص ياما الاشخاص ياما، كلهم مش هيشوفوا بعض، بس اللي انا كاتبه في السي سي هيشوف كل ده، اللي في السي سي هيشوف كل ده، واللي هي الى ديت او تو هيبقى برده شايف كل ده. طيب تكني بتقول لنا اعملوا ايه؟ ان شاء الله لما تيجي تعملوا بارتنرشيب مع تكني بقى انا اعرفكم الدنيا برده تبقى ماشيه ازاي. هم بقول لك ايه؟ بقول لك انت ابعت الرساله وحط النسخه اللي هي الكربون كابي، حط تكني بتاع الايميل بتاع تكني، والنسخه المخفيه الايميلات اللي انت هتبعت لها. احنا برضو عملنا كده، احنا عندنا ايميلات مثلا الناس اللي حضرت ايفنتات قبل كده، فعندنا الحمد لله كم حلو من الايميلات، فاحنا بنحط هنا حوالي 100 ايميل. طيب انا عايز دلوقتي تكني هتعرف منين ان انا بعت ل 100 شخص، فبحطها هنا اللي بتبقى نسخه الى السي سي وانا اللي باعت بس. دي بالطريقه بحيث ان تكني تبقى شافت ال 100 شخص اللي اتبعت لهم الرساله، وتبقى شافت الكونتنت بتاعت الرساله. خلاص على اساس كده انا يا باشا انا هديك التيكت بتاعتك، اتفضل التيكت، والتيكت باذن الله توصل اخر الشهر ده يعني. ده كان الفرق بين انا السي سي اهو، السي سي والبي سي سي. طيب ده برضو شكل الايميل احنا شفناه، ودي التحيه
والسطر الافتتاحي اللي انا بستخدمه، وديت تاثير الكلمات اللي انا ممكن استخدم هاي او لو او ديري، ايا يكن هستخدمه. وديت خلاص الاحصائيات بتقول لك انا اكتر كلمه مستخدمه، وانا اكتر كلمه يعني الناس بتفضلها. ودول برضو الموقع اللي انا جايب منهم الصور ديت، ممكن برضو بتوع ايميلات اهوت تودو ده. بس الى هنا تنتهي سهرتنا لهذا اليوم يعني يا شباب، وكده خلصنا يعني الموضوع مش هيطول باذن الله، الحمد لله خلصنا. والاسبوع الجاي باذن الله هنشرح الفاند ريزنج الاف ار. يعني ايه اف ار؟ وحته اخيره، انا سالت المره اللي فاتت، شكرا انا عايز اخلص يعني ماشي. مم. مم. انا مش عارف اهو ظهر اهو، ايوه كده. بس انا سالته الاسبوع اللي فات ازاي نعرف السبونسر ازاي، فباشمهندسه ميسون قالت من الكفر بتاع اي ايفنت. اي ايفنت يا شباب نعرف منه السبونسر شيب والبارتنر شيب، لو احنا عايزين نعمل سبونسر شيب او بارتنر شيب. مثلا مثلا ده ايفنت، مثلا صوره الايفنت ماشي، هو مش مصري وايا يكن، انا كنت بسيرش كده اي حاجه، فانا بيجيب لك اهوت البريف سبونسر، ميل سبونسر، والكاترينج الفود سبونسر، ده اللي وفر لهم الاكل، المكان ده اللي وفر لهم، شكرا، المكان ده اللي وفر لهم الاكل، ده اللي وفر لهم الفلوس او الانكاش. وبيبقى في اي كفر بتاع ايفنت، اي كفر بتاع جي جي، اي كفر بتاع جي دي سي مثلا، لو هم هيعملوا ايفنتات بيبقى مكتوب فيه مين السبونسر بتاعهم، ومن لو كل السبونسر بقى. بس هنا احنا عندنا في مصر ما بنقسمش، ما نكتبش ان ده جالنا في الفود وده جالنا في الانكاش، لا ما نكتبش كده، بنكتب السبونسر ونحط تك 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 الكفر، اللوجو بتاعه. بس برضو هنا كان مثلا ايفنت برضو بيتحط اهو، مثلا ده كان ايفنت في كليه الطب في اسكندريه، بيتحط برضو اللوجو بتاعت السبونسر تحت اهو، اهو شوف اهو، الناس اللي ساعدتهم برضو السبونسر، او يا بارتنرشيب يا سبونسر. لو رحنا لجي جي برضو دمنهور او جي جي اسكندريه، هتلاقي برضو لو هم عملوا ايفنتات قبل كده بيحطوا الايفنتات قبل كده. فدي الطريقه السهله والمضمونه، ولا يعني بيقول لك الناس ديت عملت كده فانت لازم تعمل كده، مفيش حاجه صعبه انك ما تقولش لا مش هينفع، او انت هتروح تسال تدور حد سبونسر والنبي حد يدعمنا، لا. هي دي الطريقه، والطريقه المضمونه اللي انت بتجيب بيها. مثلا مثلا كتبت هاكر رانك، مثلا هاكر رانك مثلا فين هاكر رانك مثلا، هاكر رانك ده هاكر رانك اسكندريه. طيب هاكر رانك اسكندريه، انا دخلت الصفحه ديت وانا عايز الناس في اسكندريه خليهم صفحه، خليهم صفحه اهي، خليهم صفحه مثلا اهو، عاملين شغل على فكره هاكر رانك، وانا عايز اوريكم بس مين البارتنرشيب بتاعهم، مين عامل معاهم شراكه. هننزل اهي مكتبه اسكندريه، السبونسر والبارتنرشيب، ده سبونسر اهو، كاتب لك ده سبونسر، يبقى احنا كده معانا واحد سبونسر اهو، ده بارتنرشيب كليه العلوم. يبقى ديت انا لو عايزين نعمل ايفنت في اسكندريه هنعمل مع كليه العلوم، هي بتيجي في اي حاجه جامعه اسكندريه، وفعلا هي جت في اخر ايفنت بتاع جي جي. طيب لو احنا عايزين سبونسر، عندنا سبونسر اهوت اي سبيس، وعندنا السبونسر ده برضو، وعندنا لو عايزين نعمل بارتنر مع مكتبه اسكندريه نعمل بارتنر مع مكتبه اسكندريه. ببساطه انا عرفت همشي ازاي وعرفت السوق، وبعمل داتا كوليكشن اهوت، انا بعمل داتا كوليكشن بجمع المعلومات عن السبونسر والبارتنرشيب، بحيث ان احنا هنعمل ليه في اسكندريه. ليه انا دخلت هاكر رانك بتوع اسكندريه؟ عشان الايفنت بتاعي يبقى في اسكندريه، يبقى انا عايز ناس تدعمني من اسكندريه، عايز اعمل بارتنرشيب مع ناس في اسكندريه، يبقى انا بسيرش في الحته بتاعت اسكندريه، بسيرش في اي ايفنت قبل كده اتعمل في اسكندريه، بشوف اللوجو بتاعه. اي ايفنت مثلا تكني ده بتاع ما شاء الله، انا وريتكم الصفحه بتاعه سبونسر شيب، ياما كل دول عملوا معاهم شراكه. فين سبونسر شيب؟ انا كان كاتب سبونسر شيب فين، الهوم، هات الهوم كده، استراتيجي بارتنر، البي ار بارتنر، الجول اهو، الجولد سبونسر. وهنا حاجه اسمها برضو في البي ار في الاف ار اللي هو البنفيت باكج، اللي هو انا بخليه فيه بلاتينيوم وفيه جولد وفيه سيرفر، وبخلي الناس اقل ناس داعمه دهيت الجولد دول، بعد كده البلاتينيوم في واحده ناقصه، ما علينا. المهم دول احسن ناس داعمين البلاتينيوم دول اللي هم الاي تي داتا والشركه ديت والشركه ديت، فانت كده معاك سبونسر. طيب ده ايفنت كبير هيبقى صعب علينا، طب احنا ممكن مثلا نحول اليكسا، طيب نشوف سبونسر اقل، فبتبقى في الايفنتات الاقل من كده. فيعني الايفنت ده هو تكني ده يعني مرجع لينا عشان تشوف الدنيا بتبقى ماشيه ازاي، والدنيا متقسمه ازاي، هم مقسمين الدنيا ازاي. بس بعملوا كده بقى الشركات اللي عملت معاهم بارتنرشيب او بتساعد معاهم، والكوميونتي اللي اتعاملت معاهم بارتنرشيب، ودي طبعا اسعار التيكتات مالناش دعوه بيها. بس لحد كده برضو الى هنا تنتهي سهرتنا الى هذا اليوم. حد عنده اي سؤال؟ ده كده بالنسبه للتيم القديم. التيم الجديد لسه مطولين سيكا شويه عشان ازاي نجيب سبيكر والحاجات دي، لو حد عايز يقعد من التيم القديم، بس انتوا ما شاء الله عليكم يعني عاملين شغل عظيم. فاكدوا لي برضو لو حد عنده اي سؤال، حد عنده اي حاجه، الدنيا تمام فهمتوا، في حاجه ناقصاكم؟ انا رسول
تمام كده. نكمل بقى. دلوقتي اي حد في البي ار لازم يعرف يجمع معلومات عن، سواء انا بجمع معلومات اما عشان اعمل بارتنرشيب، اما عشان سبونسر، اما عشان سبيكر. تمام. طيب دلوقتي انا ازاي اجمع معلومات عشان سبيكر؟ انا هبعت لك شيت اكسل احنا شغالين بيه. تكتب اول حاجه الاسم، الرقم مش لازم تكتب الرقم عشان كده كده بيبقى مترقم، عايزين تكتبوا الرقم مفيش مشكله، هو يبقى زي ما هو الشيت، يبقى عندكم تغيروا فيه زي ما انتوا عايزين. القسم او الفيلد او يعني ايا يكن تكتبوه هنا الحاجه اللي هو بيشرحها. مثلا ده اي سي دي انستراكتور اللي هي لاميا تقريبا، وسلمى ديت فريلانس انستراكتور. يعني واحده بتشرح في الفريلانس، وديت بتاعت اي سي دي ال، كورس اي سي دي ال مثلا، او كورس بتاع الزراعه مثلا. ايا يكن القسم بتاعها او الحاجه اللي هي بتقدمها او السيرفيس او البرودكت اللي هي بتقدمه، انا بنكتبه هنا. تمام. يبقى هو مثلا لو هو مدرس رياضه يبقى هو ده مدرس رياضه، بنكتب هنا مدرس رياضه. غير كده اهم حاجه احنا شغالين بيها واكتر حاجه بروفيشنال احنا شغالين بيها هي لينكد ان. لازم لينكد ان بتاعهم. تمام. بعد كده الفيسبوك، لا من الفيسبوك المفروض يبقى التالت حاجه نبقى فيه تويتر، مكان الفيسبوك ده يبقى تويتر، بعد كده الفيسبوك، بعد كده عندنا النمبر والجيميل. لو عرفنا نجيب الجيميل بتاعهم او الرقم يبقى احنا كده حاجه عظمه، جامد جامد جامد. تمام. طيب دلوقتي انا شرحت كل ده نظري، تعالوا نطبق عملي مثلا. اكتر الكلمات اللي احنا بنستخدمها انستراكتور، بنستخدم في البحث كلمه انستراكتور، او كوتش او ترينر. تمام. انستراكتور اهيت، وبنستخدم كوتش وترينر اهي. دول يعني الكي ووردز او الكلمات المفتاحيه اللي احنا بندور بيها على الحاجات اللي احنا عايزينها، او السبيكر اللي انا عايز اجيبه. دول الثلاث كلمات اللي احنا بنستخدمهم: كوتش، ترينر، انستراكتور. بابليك سبيكر برضو بتنفع، حتى بابليك سبيكينج تنفع الحاجات ديت. فانا مثلا انا بس هستخدم كلمه انستراكتور. عايزين ندور على مين؟ ادوني اكزامبل. ندور على في مجال ايه قصدي؟ في مجال ايه؟ اسماء اقترحي، بما انك حاسبها زينا اقترحي مجال. ايه المجال مثلا انت عايز تسمع عنه؟ ايه؟ ماشين ليرنينج ممكن، ماشي او ليرنينج. لا البايو انفورماتكس المجال بتاعي. البايو انفورماتكس المجال بتاعي. دي كتب ازاي دي؟ لا انا غيرت رايي، بايو انفورماتكس. خليها ماشي ليرنينج. ماشي. ماشي. مم، عايزين ماشين مثلا، هو هنكتب ماشين ليرنينج انستراكتور وهعمل سيرش. هيظهر لي احمد مثلا، هو مسلم. قال لك طب كتب مثلا مسلم برضو، انا ماشي خلاص بالمره اشرحه مسلم، وقعد كتب لك مسلم ومسيحي الحاجات ديت، لا يبقى ده شخص غير بروفيشنال بيعمل اللينكد ان غير بروفيشنال. وباذن الله انا هشوف اللينكد ان بتاعكم كلكم، عشان لازم تصلحوا لينكد ان ايميل بروفيشنال، ده هيساعدكم في شغلكم مثلا. عمرو ده داتا ساينتست وداتا اناليست وماشين ليرنينج انجينيرنج. طيب والفولورز بتوعه 461، لا عدد قليل، انا مش عايز كده اهو. انا اولا انا ببحث عن بيبول. انا بقول لك تاني نرجع الحته ديت اهو. في الماشين ليرنينج انت بتبحث عن اشخاص ولا بوستات ولا وظائف ولا جروب، مجموعات ولا شركات ولا مدارس ولا كورسات ولا ايفنتات ولا خدمات ومنتجات. لا انا ببحث عن اشخاص عشان انا عايز سبيكر، فانا ببحث عن اشخاص. هنا في الاول هيجيب لي الاشخاص اللي انا حطيتهم معايا، اللي انا ضايفهم، اللي في الكونكشن بتوعي. لينكد ان في حاجه اسمها لما يبقى صاحبك مش بيبقى في الفريند، مفيش حاجه اسمها فريند، اسمه الكونكشن، لان انا ممكن اتواصل معاه على طول. تمام. ده كده مش في الكونكشن، وده برده مش في الكونكشن، لان دي واحده بعملها فولو. طيب دي عندها 4000 فولو اهوت، 4000 فولورز. طب ده كويس جدا، وديت من القاهره وفي مصر، حلو جدا. ماشين ليرنينج انستراكتور، خلاص البيت ديت انا عايزها، هتبقى السبيكر. سبيكر محتمل انا لسه ما اعرفش، فانا بجيب مثلا 5 في الماشين ليرنينج، بحيث ان اسمها جهاد ما رضيتش، قالت لا انا مش فاضيه، خلاص يبقى هنشوف حد غيري. طيب انا عايز جهاد اهوت. انا في حاجه اوريها لكم، جهاد ديت مش هتنفع اساسا، هقول لكم ليه. بس مثلا انا جهاد هاخد الاسم بتاعها اهو، انا خدت الاجهاد كنترول سي، كنترول وسي، او كنترول كوبي، خلاص عملت لها نسخه يبقى اسمها ايه جهاد. حط هنا كنترول في او لصق يعني على طول، هو بيقعد يشك. ماشي خلاص عملت الاسم، وهنا دي رقم 6 مثلا. طيب القسم بتاعها ايه او الحاجه اللي هي بتشرحها اهي، ماشين ليرنينج انستراكتور، اخد اهو كده كنترول سي، كنترول سي. يبقى انا خدت الديبارتمنت او الحاجه اللي هي بتشرحها، واكتب كنترول سي هنا، يبقى انا عرفت ان هي اسمها جهاد وديت ماشين ليرنينج. خلاص دي معلومات كويسه جدا جدا. طيب انا لينكد ان اللي هو اساسا ان انا ببحث عليه اهو، بضغط هنا كنترول كده، كنترول سي، بعمل نسخ، او ممكن اتك تكتين هنا عشان يجيب له اتش تي تي بي، واعمل كنترول سي او كوبي اهو، اعمل كوبي واحط في لينكد ان هنا. تمام اهو، بحيث ان انا اول ما اتك هنا هيفتح لي الصفحه بتاعتها على طول. تقعد تحمل بس عشان النت بعافيه وفي حاجات ياما مفتوحه. شكرا يا عم تكني، و شكرا يا تكني. بس هيفتح لي اللينكد ان بتاعها على طول، بحيث ان انا لما اخش تقول لي
يعني انا بقول لك انا عايز 5 سبيكر او 5 انستراكتور بتوع ماشين ليرنينج، فانت عملت الخمسه، فانا بخش اشوفهم ده هينفع ولا لا. ده كويس. بس احنا عندنا شويه كرايتيريا او شويه معايير انا من خلالها بقول ده ينفع ولا لا. طيب اول حاجه عدد الفولور بتاعها والنشاط بتاعها عليا. انا رحت فين؟ طيب انا عايز ارجع اهو تاني. مثلا عندها 3000 فولور و500 كونكشن، طب دي كويسه. كانت في الاي ام اي تي ليرنينج معهد كويس. حلو. انا عايز اشوف النشاط بتاعها. هنا ديت اللينكد ان متقسم تقسيمه تانية. هنا دي الاكسبيرينس، الحاجات اللي هي عملتها قبل كده وكانت شغاله فين. هي اشتغلت في داتا ساينس انتر وداتا اناليست وكمبيوتر ساينس، واشتغلت والتعليم بتاعها ان هي كانت في الجامعه ديت، جامعه هيولوجلس في اسكندريه تقريبا. في اسكندريه دي في اسكندريه عندنا. المهم والنشاط بتاعها عندها 3500 فولور. اشوف بقى النشاط بتاعها هي بتنشر ايه. ببقى بحدد كده. يبقى انا حددت اول حاجه من عدد الفولور، حددت من عدد الكونكشن. يا رب ميبقاش فاصل تاني فيها ثانيه اشوف. لا مفيش حاجه تانية. من عدد الكونكشن بتاع اللي هي من الناس اللي زي الاصدقاء. عرفت احدد هي كل النشاط بتاعها. مش عارف النت وحش ليه، بس احنا ممكن نخفف الحاجه كده. خلي صفحه واحده بس. بس هنا بيقول لك هي عملت، احتفلت بالحاجه ديت وعملت مثلا لايك. هنا احتفلت برضو بالحاجات ديت. طب انا هشوف الحاجات اللي نشرتها. يعني ممكن نشوف السي في بتاعتها. هي حاطه السي في اهوت. السي في اهوت. انا ممكن اشوف السي في بتاعها، اعرف هي اشتغلت فين قبل كده، اعرف حاجات ياما. فانا على اساس كده اهو السي في صفحه واحده. والله هي اشتغلت في ام تي، الاكسبيرينس بتاعتها، الاديوكيشن بتاعها، اتعلمت في مودرن اكاديمي كايرو ايجيبت. وكان عندها في الكمبيوتر ساينس، والحاجات اللي بتعرف تعملها تشتغلها بروجرامنج لانجوج بايثون، ستراكشر كويري لانجوج، سيكوال عادي، شغاله داتا ساينس. الحاجات الاكسبيرينس. طيب والله الاكسبيرينس ديت مثلا كويسه، ما فيش مشكله، حلوه البت ديت، احنا ممكن نجيبها سبيكر. طيب كل الكلام ده انا خدت اللينك هنا بتاعتها، وخدت كل حاجه اللينك. وانا قلت ديت ممكن تيجي سبيكر خلاص. عشان كده عشان هي تيجي سبيكر انا خدت اللينك بتاعها اساسا. ما كنتش اخد اللينك بتاعها، ما كنتش اخد اسمها ولا اي حاجه. لما يعني شفت الشروط المتطلبه او اللي اتحققت الشروط فيها ان هي تنفع سبيكر. تمام لحد كده متفقين. هي خلاص شروط كويسه وزي الفل. طيب الكونتاكت انفو دي برضو تحط شويه معلومات عليها. بص حتى الجيت هاب بتاعها. شوف برضو الجيت هاب. اللي ما يعرفش يعني ايه جيت هاب، جيت هاب ده مكان الناس بتحط عليه بروجكتات. الناس مين اللي هم البروجرامر بيحطوا عليه البروجكتات بتاعتهم. دي فكره الجيت هاب باختصار. انا برفع البروجكت وبرفع شغل عليه. فالجيت هاب هي حاطه الجيت هاب هنا بس. طيب انا دلوقتي عايز اتواصل معاها زي ما قلت لكم في الاول. انا مش هينفع اتواصل معاه، مش هينفع اتواصل معاه ليه؟ شايفين القفل ده؟ هي كده مش مخليه حد يتواصل معاه، وده من الغباء. ده فعلا من الغباء ان هي مش مخليها، ان ده مش بتاع الناس بتعاكس بعض فيه، لا ده بتاع شغل اساسا. فانت ما ينفعش تبقى قافله بتاعت المسج. انا كده عايز اكلمها بقول لي لا لازم تشترك في بتاع البريميوم، النسخه المدفوعه. النسخه المدفوعه دي لا يا عم، انا مش عايز النسخه المدفوعه، يا اما هعمل لها فولو، فانا مش عايز اعمل لها فولو. طيب على الاقل هي في الكونتاكت انفو كانت تحط مثلا هنا لينك الفيسبوك، كانت حاطط لينك الفيسبوك هنا. كنت انا هخش هاخد لينك الفيسبوك كوبي واحطه هنا في الفيسبوك بيست، واخش اتواصل معاها في الفيسبوك زي الناس عاملين كده اهو. مثلا زينب، خلينا نفتح على زينب ديت. زينب. طب زينب ديت اتش ار سبيشاليست، والشغل بتاع اتش ار شغل اي كلام كده اهوت. وكانت في المنوفيه، جامعه المنوفيه. الفورورد بتاعها 1300. طب هتنفع نشاط طلابي تعبان، مفيش مشكله، فاحنا هنحطها. طيب بصوا قافلين المسج كده، قافل المسج. طب هتواصل معاها ازاي؟ مش عارف اتواصل معاها. خشيت في الكونتاكت انفو، حاطه لينك الفيسبوك بتاعتها. طب كويس جدا. طب دي بتفهم شويه على الاقل. قافله المسج وبس حاطه الفيسبوك بتاعها. طيب هنخش في الفيسبوك اهو. ده الفيسبوك بتاع زينب. طب انا هعمل لها مراسله على طول. يا زينب 1 2 3 احنا عايزينك تبقى الكوتش بتاعنا او الاستراكتور في الكوميونتي بتاعتنا، تفهم الناس في الاتش ار وكده بس. فهمتوا الفكره؟ ان انا ببحث عن اي حاجه وهي المفروض. عشان كده احنا ان شاء الله لما يعني انتوا لو ما عملتوش لينكد ان لازم تعملوا لينكد ان. باذن الله لو عملتوا لينكد ان ابعتوا لينكد ان. تمام. حد كده تمام. نبحث عن مين كمان عشان لو محدش فاهم برضه. قولي لي يا رانيا عايز تدوري عن مين؟ يا رانيا. ايوه يا باشمهندس، معلش حضرتك كنت بتقول ايه؟ معلش كنا بنشرح عشان الشبكه اللي الصوت قطع. كنت انت كنت معانا. ايوه احنا وصلنا عند زينب وان هي قافله المسج بتاعتها. ايوه طب ايوه عظم سامعه خلاص زينب وان خلاص هي حاطه دلوقتي اللينك ماشي. بتاع الفيس فاحنا طيب دلوقتي عايزين تمام. نبحث عن واحد كمان سبيكر كمان. اقترحي لي واحد عشان لو مثلا ما فهمتيش ديت تفهم التاني. نقترح واحد اه من السبيكر. سبيكر مثلا المجال اللي هو انت بيبقوا فيه. ظاهرين على لينكد ان يعني. ظاهرين في على المجال اللي انا فيه في والله. مثلا هم افهمك حته. في واحد كملي. انا عاوزه ثواني بس معلش، عاوزه افتكر واحد
تيك يور تايم. ثواني بس افتكر مفيش اسمك، مشكلة. هو اعلامي. اسمه احمد موسى. احمد المسلماني تقريبا. تقول لي احمد موسى. احمد المسلماني. ده اعلامي ده بالعربي ولا بالانجلش ولا ان عربي؟ انجليزي اه. احمد مليني كده سبلينج المسلماني. اه ثواني اجيب السبيلنج بتاعه. عشان موسى. MUSLIMANI. طب المسلماني سبلينج تاني كده. AL وعامل شرطة. شرطة ازاي؟ MU كده ماشي. شرطة اللي هي صغيرة آه. L وشرطة MU MU SL SL I اوكي MANI. MANI. انت كده كده هو ده ولا انا مش متاكد، انا ما اعرفش. لا هو المفروض ان هو شخصية كبيرة قوي يعني. طب كده احنا كاتبينه صح ولا ايه؟ لا ما اعتقدش، لا ده مش في الموسى ال ثواني. اللي بعدها الاي ما هو كده كاتبينه صح. معقولة ما يبقاش عنده لينكد، بس هو بيدي محاضرات وبيجي عندنا الكلية. طيب قولي بني ادم تاني. مين تاني؟ اي مجال مثلا، انت المجال اللي انت فيه عايزه حد مثلا زي مين مثلا؟ بندور ان انا مثلا اقول لك عايز علاقات عامه مثلا، ايه رايك؟ يكون في العلاقات العامة؟ لا او اي مجال مثلا، شخص بيقدم او بيدرب الناس او بيفهم الناس. والله انا الناس دي مش عارفه، ما بركزش معاها كده، اصل كل الكلام اللي بيقولوه شبه بعض بتاع المهارات الشخصيه والحاجات دي. ما انا بقى عشان كده الكليه بتاعتنا بيبقى فيها ايه، الناس اللي في التراكات بتاعتها بتدي فعلا حاجات زي تنميه بشريه والشغل ده، انت فاهم الفكره؟ طيب مفيش مشكله. طيب ثواني انا ممكن ادور في الفايل اللي انا كنت مجمعاه قبل كده على اسماء. ماشي اتفضل حضرتك كمل، ولو جبت ماشي. حاجه هبقى اقول لك عليها. طيب فهمت يا باشمهندس اسماء؟ فهمت الحته ديت؟ ايوه تمام. طيب ندور على مين كمان، انا عشان برضه نثبت المعلومه. مجال ايه؟ تبعتي لي ايوه. هو ما اعرفش اتعرف على البايو فورماتيك الكلمه ديت، السبلينج كده بتاعها صح؟ بيبقى فيها ده تقريبا داش هنا ولا حاجه مثلا. أيوة صح تمام. بس خلاص مش مشكله، نشوف مجال تاني عادي. هي دي انا بوريك بس الطريقه، مثلا دي كورس مثلا واحده كاتبه كورس انستراكتور. يعني ايه كورس انستراكتور؟ انا كواحد ما فهمتش اي حاجه فكده غلط، يعني لينكد ان بتاعها كده غلط. بس برضو عندها 2000 فولور، عندها عدد كويس. التي او تي مثلا ديت انستراكتور مثلا، انا عايز نضيف ديت، دي شكلها كويسه. هنشوف لينكد ان بتاعها، الايميل بتاع لينكد ان بتاعها. لا مش كويسه خالص، عندها 500 كونكشن بس، يعني ايه ما تنفعش انستراكتور. بس برضو قافله المسج يعني، وحاطه مش حاطه معلومات الواحد يعرف يتواصل معاها، مش حاطه اي حاجه. فلينكد ان بتاعها ده ضعيف، ما ينفعش. انت عندك لينكد ان يا باشمهندس اسماء؟ ابعتوا لي بقى كده. مش بفتحه كتير اصلا، مش بفتحه اصلا. صلى على النبي. لا النهارده هتفتحي لازم انت كليه حاسبات، يعني ايه لازم على الاقل لو تعملي لايك على حاجات موضوعات او يعني كليه شغاله فيه لازم. بس فدي الطريقه اللي احنا بنجمع بيها السبيكر. انا بحط لينكد ان، بعد كده بحط الفيسبوك بتاعه، ولو ليه تويتر بكتب هنا تويتر مثلا مكان النمبر، او بكتب هنا التويتر. ولو ليه جيميل، الجيميل بتاعه بيحطوه هنا مثلا. اسال انا مثلا اهوت، انا فاتح السبيكر بس هو مش هيبان هنا ان انا فاتح المسج ولا لا. بس في الكونتاكت انفو انا حاطط انا فين اهو، حاطط التليفون بتاعي وحاطط الجيميل بتاعي، لو حد عايز يوصل لي يعني اكيد الناس مش هتتصل عليا تعكس. مثلا واحد اسمه طارق العبد ده بتاع فلاتر، بتاع جي دمنهور مثلا اهو، برضه قافل او عنده ما شاء الله فولورز كويسين، وبيجيبوه في ايفنتات ياما ما شاء الله، وكان بجامعه طنطا والدنيا زي الفل معاه. في الكونتاكت انفو مش حاطط غير برضه اسمه، برضه اللينكد ان بتاعه مش حاطط اي حاجه. طيب الناس تتواصل معاك ازاي؟ يبقى لا كده يبقى صعب الناس تتواصل معاك. بس انا عشان هو يعني كهيد في جي دمنهور انا معايا النمره بتاعته، معايا كل حاجه، بس هو كحاطط ايه لا مش قافل المسج هنا، فده غلط. انت المفروض تبقاش قافل المسج. بس هم الناس بيقفلوها بقى لما يوصلوا لعدد فولور جامد، ومش محتاجين يعني زي ما تقول ايه شهره. هم عندهم قناه على اليوتيوب، لان هو ايه في جي دمنهور او تبع جوجل،
والاكسبيرت بتوع جوجل، جوجل بتشترط عليهم ان هم يعملوا قناه على اليوتيوب. اي حد اكسبيرت في جوجل. باشمهندس، اتفضلي. في واحد اسمه حاتم قناوي. بتاع الحسنه ده. لا، هو كان شغال في مراسل في الCBC قبل كده، البريطانية يعني. اه طيب. وبيدرب ليه حاجات، ماشي. افتكرت اسمه. لا، كان في ايفنت قبل كده. حاتم. قناوي. عربي ولا انجليش؟ تقريبا انجلش. مش متذكرة اللينكد ان بتاعه. ما علينا، بس المهم اي مجال. بس احنا انت فاهمها هنا، انا مش ببحث عن الاسم، انا ببحث عن المجال. انا مثلا عايز مجال للاتش ار، فبكتب اتش ار او هيومن ريسورس انستراكتور او بابليك سبيكر او سبيكر مثلا. سبيكر مثلا، اتش ار سبيكر. فوالله هيجيب لي بقى الناس اللي هم السبيكر وبيتحدثوا اهو سبيكر اند كوتشنج وعندها 216 فولور، يبقى ديت مستبعده اساسا. وبقول لك إيه يعني ايه، بتقول لك تابعني. تابعني على اساس ايه؟ انت الفولور بتاعك او الكونتنت اللي انت بتقدميه ضعيف خالص. مثلا اهو دي مثلا عندها، دي شكلها اتش ار جامده جدا، عندها لينكد ان المفتوح، عندها 500 كونكشن، و الاكسبيرينس بتاعتها حلوه. مثلا احنا ممكن نجيبوها نحاول نتواصل معاها برضه قافله، مش عارف هم كلهم ليه قافلين اللي بيجوا معاكم كاكزامبل، بس برضه مش كاتبه معلومات كويس، مع انها عندها لينكد ان المدفوع. فديت هتلاقيها تبع اي شركه كده، هم شايلين لينكد ان ويخلوها تقعد تدور. انا عايز مثلا، خلينا برضه في الاتش ار سبيكر، لازم نلاقي واحده او نلاقي واحد كويس. مثلا ده هو تركش سبيكر مثلا، كلهم برضه في المسج حاجات كده صح. مثلا دي عندها 91,000 فولور، فدي لازم تقفل المسج بتاعتها، دي لازم تقفلها. اهوت كونتاكت انفو، يعني مثلا عندها حاطه الياهو بتاعها، عشان دي مثلا اتش ار بتفهم، حاطه الفيسبوك اهو والياهو. فانا هاخد الياهو كده، هاخده كده كنترول، علمت عليه، هاخد كنترول سي كوبي واحطه في شيت الاكسل بتاعي. ياهو انا مش حاطط هنا ياهو، بس هو زي الجيميل فاحطه هنا مثلا. هاخد اسمها اول حاجه، مثلا هنبدا فروم سكراتش برضه. ديت عجبتني ولقيتها كويسه جدا في مجال الاتش ار. خدت الاسم كنترول سي، نسخت الاسم، حطيت الاسم هنا. طيب حطيت الاسم هنا، شكرا. حطيت الاسم هنا، ماشي الاسم راح عشان ماشي. كنترول سي وحطيت الاسم، وهي رقم 8. وطيب دي شغاله ايه؟ اتش ار مانجر، اتش ار ترينر. هاخده كده اهو ان هي مانجر ترينر، مثلا عايز اتش ار ترينر وفريلانسر بس، وكوتش شويه حاجات وتو اي كويسه جدا على فكره. تي او تي ترينر. طيب خدت الحاجات ديت عشان اعرف ايه، او ممكن اتش ار ترينر وانا هفهم هي ايه ديت. احنا ممكن نعملها فين راب تكست بس كده. عرفت كده مثلا، ونخلي الكلام يبدا من تحت بس كده. حلو ان هي اتش ار ترينر وفريلانسر وشغاله كويسه جدا. طيب عايزين لينكد ان بتاعها في طريقتين، اما اخد لينكد ان من هنا في الكونتاكت انفو، بس انا ما بفضلش الطريقه ديت، بس اخد لينكد ان من هنا احسن عشان يبقى لينك. كنترول اي كنترول سي وباخد اللينك اللي فوق. لازم تشتغلي إيه من على تليفون؟ لا، يفضل تشتغلي مع الكمبيوتر اللابتوب. طب انت ما عندكيش، برضه اقول لك ازاي طريقه تشتغل من على التليفون. بس فانا حطيت اللينك بتاعها اهوت هنا. الموضوع يبقى صعب في البدايه بس هتتعودوا عليه والله يعني. تبصوا تيم ما شاء الله جايب حوالي 200 اسم كلهم، يعني كل واحده جايبه فيهم 50 60 اسم. لما بطلب 5 6، ما بطلبش اسماء ياما مثلا. وده لينكد ان بتاعها اهوت. فاضل ايه كمان؟ فاضل ايه كمان مثلا اهو. حاطه الياهو بتاعها. طب ده كويس جدا، اعرف اتواصل معاها عشان لو عاوزتها في شغل، لو عاوزتها تيجي تدي للناس او تشرح للناس في الجيميل. الياهو او جيميل او ايا يكن، حطيته هنا اهو الياهو، بحيث ان اول ما اتك عليها يفتح لي اساسا ان انا اتواصل معاها. حاطه الفيسبوك بتاعها. طب ده كويس جدا، هاخد الفيسبوك برده اهوت. انا ممكن اخده من هنا كنترول سي، وبرده ممكن افتح الفيسبوك واخده لينك. ممكن اخده من هنا اهوت بقى عندي الفيسبوك. فاضل لو عرفت اجيب الرقم بتاعي يبقى كويس جدا جدا. عرفت اجيب التويتر بتاعها مفيش مشكله، مش لازم تويتر، بس معايا لينكد ان، معايا فيسبوك ومعايا الياهو، خلاص انا كده عظمه قوي. طيب ده الفيسبوك بتاعها اهوت، وما شاء الله شغل عظمه جدا وشرحه وشغل مونتاج. يبقى دي لا دي اهو الرقم بتاعها، شوف اهي بتفهم دي كده بتفهم. شوف حاطه الرقم بتاعها اهو، يبقى انا كده معايا الرقم والجيميل كمان بتاعها. يبقى انا كده معايا الرقم بتاعها اهوت والجيميل اهوت. يبقى انا كده زي الفل، انا كده اتواصل معاها في اي وقت. وكده انا جمعت داتا وداتا عظيمه جدا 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 عنها. مثلا احط الجيميل هنا تحت فور اكزامبل مثلا، يبقى كده عندي الجيميل وعندي كل حاجه. تمام تمام ولا في واحده؟ اتفضلي اتفضلي. عبد الله منصور معانا نمرته اساسا، عبد الله منصور.
بسمله دخلت الصراحه انا. عبد الله منصور، انت دخلت من اسم طيب من امتى يا بسمله؟ طمنيني. معانا يعني وصلت لحد فين؟ انا عندي سؤال ممكن. اتفضلي طبعا. هو احنا قلنا المعايير اللي احنا نختار على اساسها السبيكر هي اول حاجه عدد الفولورز او عدد الكونكشن اللي عنده، صح كده؟ الفولور والسي في والكونكشن ادخل اشوفه ممكن. وايه تاني؟ ممكن ما يحطوش السي في، فمش مهم السي في يعني. دي تقريبا داليا مش حاطه السي في بتاعها او مش حاطه السي في. بس انا اخدت يعني دخلت في الاكتيفيتي بتاعتها لقيتها شغاله ما شاء الله، شغاله كويس. ليها سيشن قبل كده مثلا، كانت عامله شرح سيشن قبل كده. ليها مثلا لينك قناه اليوتيوب، ليها لينك فيسبوك، اشوف اتابع الفيسبوك بتاعتها. انا شفت في الفيسبوك خلاص اتبسطت منها، عرفت ان هي شغاله بجد وواحده فعلا بتقدم محتوى، وعرفت اكتر من كده من عدد الفولور الرهيب بتوعها. انا مش عايز زينب خلاص، وانا بس مش عايز طارق العبد خلاص. فانا عرفت كده من عدد الكونكشن بتوعها، وانا مش عايز ده مين انا ما اعرفوش. من عدد الكونكشن اهوت 91000 كنا 90000 فولور و500 كونكشن بلس 500، فعدد كويس. والاكسبيرينس بتاعتها دي التجارب اللي عملتها او الحاجات اللي كانت فيها، طب دي كويسه جدا. وعين شمس يونيفرسيتي جامعه كويسه، عظمه كده. وكانت بتشرح، هننزل تحت تحت تحت. دي السكيلز بتاعها ان هي عينت ناس كويسين. ماشي والله. انا كسي في او كلينكد ان بروفايل اديه 9.5 كمان من 10 يعني، عشان محدش يقول من 10 من 10. وهي شغاله وزي الفل. بس كده. اتفضل. تمام. انت كنت بتقول عبد الله منصور. عبد الله منصور انا معايا نمرته بس ماشي، والشباب يعني جابوا عبد الله منصور. الله. على فكره بالنسبه لباشمهندس طارق العبد، انت لو كتبت طارق العبد بس بالعربي او بالانجلش على الفيسبوك هيطلع لك البيج بتاعته. هو ما شاء الله حاطط رقم تليفونه وحاطط لينك الجيميل. بالظبط. طيب ليه ما انا عامل انا جيميل على الفيسبوك. صح، الله ينور عليك. وكده كده بقول لك انا معايا الرقم بتاعه، ف هو الهيد بتاعي برضو في الجي جي ده منور. بس الفكره مش الصح كان يتحط في لينكد ان بدل ما هو يحطه على الفيس. ولو كتبت برضو طارق العبد اهو على اليوتيوب، انا لو كتبت على اليوتيوب هيجي لي طارق العبد. لو كتبت على اليوتيوب طارق العبد هيجي لي. انا عارفه عنده قناه وشغال ان هو اكسبرت في جوجل. ممكن انا اكتب عبد الله منصور. عايز ايه؟ يا رب يجي عبد الله منصور. عشان ايه؟ ما الفكره هنا في لينكد ان لما بيدورك الاشخاص اللي انت عامل كونكشن معاهم، بيبدا لك بالاشخاص اللي انت عامل كونكشن معاهم. انا ممكن نكتب مثلا عبد الله. كل واحد بيكتب عبد الله بطريقه، وده اللي بيصعب الدنيا. طب احنا ممكن نكتب فلاتر اساسا يعني. عايز بيبول. هنلاقي عبد الله منصور فين دلوقتي يعني؟ نكتب نفسنا ليه؟ عادي كده. قفلت لي بالصفحه اهو. البنات برضو كانوا عاملين شغل طبعا. كانت مين؟ ميسون اللي جايب الشغل برضو. ثانيه بيفتح. هي كانت جايبه اول واحد عبد الله منصور، انا كنت شايله اهو. عبد الله منصور اهو. عبد الله منصور النيم جايباه منين؟ انا نسيت حته الفروم ديت. الفروم ديت انا بكتبها، انا بعت لكم الشيت ده. انا المكان اللي انا جايبه منين، سواء انا جايبه من لينكد ان، جايبه من فيسبوك، جايبه من تويتر، جايبه من جي دي جي. ده كان مثلا ادى سيشن في جي دي جي، فانا شفت السيشن ديت فانا جبته من هناك. المكان. طيب عبد الله منصور هي كانت جايباه من لينكد ان. طيب الديبارتمنت او الحاجات اللي بيشرحها بيشرح فلاتر. طيب التقييم بتاعه 7. هفهمكم موضوع الريت ده. وايه كمان اهو لينكد ان بتاعه اهو عبد الله منصور اهو. لينكد ان بتاع عبد الله منصور. بس طيب قبل ما يحمل الريتنج ده، دلوقتي انا ببقى ساعات عايز الشيت منك عشان عايز اعمل ايفنت او اطلع سبيكر، فانا محتاج نظرتك كده. السبيكر ديت انت قيمتيه على اساس ايه؟ التسعه ده والله انا قيمته على اساس ان هو عدد الفولورز بتوعه، عدد السيشن اللي عملها، عمل سيشن كويس، في ايه، شرح سيشن قبل كده ولا لا، الدنيا يعني نشط على لينكد ان ولا لا. الحاجات ديت اللي هي ايه اللي انا بختار بيها اساسا السبيكر. مثلا عبد الله منصور هي مدياله ايه؟ ريت كام؟ 7 اهو. عبد الله منصور مدياله ريت 7. طيب مدياله ريت 7 ليه؟ مع ان عدد الفولور بتاعه كويسين جدا. المسج، فتح المسج عشان هو بيفهم. فتح المسج انا كده ممكن اكلمه اتك على المسج على طول. هكلم عبد الله منصور. السبجكت اللي هو موضوع الايميل بتاعنا انا هكلمه في ايه. غير كده الكونتاكت انفو حاطط معلومات عنه، لا مش حاطط معلومات عنه بس هو حاطط لينكد ان بس. هو ايه في المقابل فتح المسج. انا ممكن اكلمه دلوقتي اقول له عبد الله منصور انا عايزك 1 2 3 تدينا سيشن كده اهو، وهيجي وزي الفل. والنشاط بتاعه كويس. انا المفروض هي تدي له هنا مثلا كريت
كريت فين عبد الله منصور يا ابو 9 مثلا اهو، يا ابو 9. بس اللي انا عاملها احمر ده انا كنت براجع دول ناس ما ينفعوش اساسا يبقوا سبيكر، مثلا احمد ده اهوت، احمد مش عارف ايه انا عاملها عليه احمر ده ما ينفعش سبيكر. طيب نشوف غلطت في ايه، هي كانت اول مره تجيب سبيكر ما كانتش مركزه برده وما فهمتش قوي. طيب حاضر شوف الرساله. احمد 500 كونكشن بس. احمد كاتب ان هو باك اند بس مش كاتب ان هو انستراكتور ولا اي حاجه، شخص عادي زينا كده ما بيشرحش ولا اي حاجه. طيب انت حاطاه في الشيت على اساس ايه؟ مش كاتب ان هو انستراكتور حتى. طيب نشوف الاباوت عامل ايه. قال لك ده سوفت وير ديفلوبر عنده اكسبيرينس في المجال وفي الويب ديفلوبر. طب هو اساسا مش كاتب. حاضر صاحبي برين، يبقى كده في حاجه. في ايه يا شباب؟ طمنوني. لا انا ده مش خلاص هنخلص والله، انا كده خلصنا. بس انا بوريكم بس اخر السبب او العيب اللي هو يعني ايه جاب بيه لينكد ان بتاع ده في الاباوت بتاعه، ان هو مش كاتب ان هو شرح قبل كده وما شرحش قبل كده سيشن ولا عمل اي حاجه، والتفاعل بتاعه ضعيف جدا وما عندوش فولور حتى، عنده كونكشن بس. فانت على اي اساس حطيه؟ عشان كده عملت له ايه السيل ديت كلها بقت باللون الاحمر، ما ينفعش. بس انا بعتذر على ان انا طولت والله. فلو حد عنده اي سؤال عنده اي مشكله ما تعملوش زيها. هي قالت لي انا كسفت اقول لك في البدايه ان انا ما كنتش فاهمه او كنت عايز حد يطبق معايا، فهي كسفت عشان كده عملت شغل مش صح في الاول، بعد كده ما شاء الله عملت شغل صح. اللي عنده اي مشكله عنده اي حاجه يتواصل معايا.